السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي اكله سهله مع سولي. هنعمله من النهارده مع بعض الكبسه السعودي او الكبسه اللي بطريقه العرب الخليج. طبعا هنا ناس في مصر كتير بيعملوا من البرياني على اساس ان هو كبسه. الكبسه حاجه يا جماعه والبرياني حاجه. هعمل لكم بعد كده البرياني وهنزله لكم وهتشوفوه في القناه. بس دي بقى الطريقه الاصليه بتاعت الخلايجه بتاعت الخليج. الكبسه يعني زي ما قال الكتاب زي ما بيقولوا كده. بتتعمل بنوعين، يا اما باللحمه يا اما بالفراخ. انا المره دي هعملها بالفراخ، وبعد كده مره تانية هتشوفوا برضو الكبسه باللحمه بتتعمل ازاي. مكوناتها سهله وبسيطه وجميله جدا، هتعجبكم جدا جدا لو عملتوها بالطريقه دي. اتمنى ان لو لسه ما اشتركتوش في قناتي تنزلوا دلوقتي حالا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد. ويا ريت لايك وشير بقى وكومنتاتكم الحلوه عشان اقدر اقدم لكم كل جديد. يلا بينا ندخل بقى ونشوفوا هنعملوا الكبسه ازاي. اول حاجة انا هنا عندي رز بسمتي دوت قيمة نص كيلو. اجمل نوع في مصر ممكن تستخدموه للكبسة الرز البسمتي الهندي، بيتجاب من عند العطار. اسمه هندي، ده الحباية الحمراء. في منه حباية بيضة وفي منه حباية حمراء. دوت انا لقيته حلو جدا ومقارب كتير للخليج، يعني للرز اللي احنا بنستخدموه في السعودية والكويت والخليج. انا طبعا بحط عليه مية وبنقعه. ممكن تغسليه قبل ما تنقعيه وممكن تنقعيه الاول وبعد كده تغسليه غسلة كويسة. بتنقعيه لمدة ساعة. بعد كده عندي الزبيب علشان هعمل بيه الكشنة بتاعتي. بردك بنقعه بمية بردك كده عشان ينزل السكر بتاعه شوية، الحلى بتاعه الحلاوة تنزل شوية بتاعته، عشان طبعا ده اكل بيتحط عليه ملح وكده. وعندي حلة بقى فاضية كده سخنة اللي انا هسلق فيها الفراخ. بسخنها على النار وبعدين بدي للفراخ بتاعتي اللي انا منضفاها وغسلها غسلة حلوة صدمة كده في الحلة. طبعا هتستغربوا من ان انا مقطعه الفراخ كبيره كده ازاي. الفرخه الواحده جايباها على نصين عشان هي اصلا دي اول تركايه في الكبسه. بيعملوها كده في الخليج، بتبقى قطع كبيره سواء كانت الفراخ او اللحمه، اما القطعه الصغيره دي بتاعت البرياني. ومعايا طبعا الهيل او الحبهان، بنزل بشويه معقولين كده كام فص كده هيل، وحتة او قطعة صغيرة من القرفة الاعواد، يعني ربع عود، ما تكتريش علشان ما تبقاش ريحتها كارفة قوي. واللومي او الليمون الاسود بنزل بوحدتين كده على حسب كمية الفراخ اللي بتعمليها، وشوية ورق لوري. وبخرط بقى بصلاية كده حلوة على الفراخ وهي بتتشوح. بنزل بقى بشوية كده حبهان مطحون علشان اعزز النكهة شوية، وشوية فلفل اسود. يعني قيمة بردك نص معلقة كده فلفل اسود ونص معلقة حبهان مطحون علشان اعزز النكهة بتاعت الحبهان. انتوا عارفين الخليج بيحبوا قوي يحطوا من الهيل اللي هو الحبهان يعني كتير قوي في الاكل بتاعهم، بس بيبقى طعمه جميل جدا وصحي جدا على فكرة ومغذي ومفيد. طبعا بحط الملح بتاعي زي ما انتوا شايفين كده معايا. حط كمان معلقة صغيرة يعني نص كده معلقة صغيرة من الحبهان المطحون، بعزز النكهة شوية. وده زعفران. الزعفران ده طبعا ممكن ما تلاقوش متوفر هنا في مصر، اللي هو النوع ده الاصلي، وممكن تستبدلوه بالزعفران الايراني، وممكن اصلا تستغنوا عنه خالص في الوصفة، مش مشكلة خالص. انا بحط كده حبة زعفران كده معقولين حلوين، ده بيدي بقى اللون الحلو والنكهة الحلوة. اللون الاصفر الحلو كده، تلاقوا اللحمة والفراخ لونهم بقى اصفر كده حلو جميل جدا. وطبعا كله فوائد رهيبة. لو متوفر معاكي مفيش مشكلة، ولو مش متوفر عادي بردك ممكن تستغني عنه. زي ما انتوا شايفين كده لونه الحته الصفرة دي اللي في الفراخ طبعا لسه ما استوتش ولا اي حاجه. شوفوا ده لون الزعفران. بعد كده بنزل بقى عليها بالميه بتاعتي بقى اللي انا هسلقها بيها عادي. بسلقها بقى كده بالميه، بغطيها بقى بالميه عشان تتسلق عادي، تدخل في السوا وتتسلق. نيجي بقى للرز بتاعنا الحلو بتاع الكبسة. الرز بتاع الكبسة بنعملوه ازاي؟ اول حاجة بنجيبه محلة كده على النار وننزل بحتة زبدة حلوة كده،
وايه وشويه زيت عليها، ممكن تستغني عن الزيت وكفايه بس الزبده. بجيب بصلايه حلوه كده وبخرطها في الزبده بتاعتي، او الزبده والزيت على حسب ما انتي استخدمتي. بخرطها خرط عاديه خالص، تكون يعني ايه صغيره، وبشوحها كده في الزبده. بعد كده بنزل عليها بالرز بقى البسمتي اللي قلتلكم عليه، المغسول الحلو بقى كده، غسله حلوه، واقوم حاطاه كله علشان ايه اقلبه. طبعا البصله مش بخليها تاخد لون ولا اي حاجه، انا بخرطها واديها تقليبه كده في الزبده، وبعدين انزل عليها على طول ايه بالرز. زي ما انتم شايفين كده لونها عادي، يا دوبك دبلت كده، لونها باين في الرز عادي مش متحمره. وبشوح معاها بردك تقلبتين كده الرز. بقى شوربه بتاعتي اللي انا سلقت فيها الفراخ بقى بالتوابل بتاعتها، طبعا انا محيقاها ومتبلاها تمام التمام. بجيبها بقى وبحطها على الرز. طب عيار الرز البسمتي ايه بقى؟ غير طبعا الرز المصري، ان انتي بتعلي عن الرز بحوالي عقلة ونص كده من الصباع. يعني طالما انتي نقعاه وطري معاكي، يعني طري مطرح ما انتي ما نقعتيه، عادي خالص، هتحطي عليه ميه يا دوبك تغطيه بعقلة واحدة بس. وبعد كده بتدوقي الملح بتاعه، تظبطي الملح بتاعه بقى كده عادي، وتقومي مغطياه وتسيبيه يتشرب، يعني يغلي غلوه. بعد ما يغلي تقومي طافيه موطيه عليه شمعه خالص، ويتشرب عادي زي الرز المصري. بعد كده برفع الغطا من عليه زي ما انتوا شايفين كده. البصل بقى على الوش كده مش متحمر طبعا. بقلبه بشوكه لان دوت علشان ما يتكسرش وكده. وبجيب بقى عندي الزعفران وبرشه كده من فوق، برش كده عليه زعفران. ممكن تستغني عن الخطوه دي، مفيش مشكله. يا اما تحطي الزعفران في ميه الشوربه، يعني تاخدي شويه شوربه كده وتقومي مقلبه فيهم شويه زعفران وتسقي بيهم الرز، مش كتير طبعا. وهنا طبعا كنت بحمر الفراخ بتاعتي، ولازم تكون متحمره، بتكون افضل في الزيت. بتحمريها كده في الزيت. طبعا اللي عاملين دايت ممكن ان هم يحطوها في الفرن، مفيش مشكله. نيجي بقى للكشنه. الكشنه دي هي التركايه اللي بتفرق ما بين البرياني والكبسه، دي اكتر حاجه يعني بتميزهم. الكشنه بجيب طاسه كده على النار وشويه زبده، شويه حلوين كده من الزبده، وبحط عليهم شويه زيت من الزيت اللي انا حمرت فيه الفراخ. وبعد كده بنزل بالبصل، انا مقطعاه جوانح، بصل جوانح ببقى مقطعاه كده، وبنزل على الزبده ونص معلقه قرفه. طبعا لازم تحط لها القرفه، الكشنه لازم تحط لها القرفه، ما تكتريش طبعا قرفه، نص معلقه. والملح بتاعي بردك بظبطه. وبعد كده بحمرها كويس جدا مع بعض كده. وبحط شويه سكر بردك، شويه سكر على الكشنه بتاعتي، شويه سكر وشويه ملح، سكر بردك مش كتير. وبعد كده هوت بعد ما اتحمر كويس بقوم نازله على البصل بالزبيب بتاعي كده، وبياخد تقلبتين لحد ما الزبيب ينتفخ كده شويه. وبعد كده يبقى خلاص الكشنه بتاعتي كده جاهزه زي ما انتوا شايفين كده. عندي طبعا هنا بقى السلطه اللي انا بحطها على حرف الرز او حرف الصينيه، بتبقى عباره عن خيار متقطع وعليه بصلايه بردك متقطعه رفيع خالص، وده سماق، ده اسمه سماق، بيتوفر عند العطار، بيبقى موجود، لونه كده احمر، بهارات كده فيها دلعة ليمون كده شويه، وشويه زيت زيتون، وبقلبهم كويس جدا في بعض. وبرص بقى ايه الكبسه بتاعتي. بحط الاول الرز بفرده في الصينيه، وبعد كده بحط الكشنه على الحروف، والسلطه الخضراء اللي هي سلطه الخيار بردك على الحروف كده، وبحط الفراخ المحمره في النص زي ما انتم ما شايفين كده معايا. هي دي الكبسه بكل بساطه وبكل سهوله. اتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك والكومنتات بتاعتكم الحلوه عشان اقدر اقدم لكم كل جديد. وبألف هنا على الكبسه دي بيتقدم معاها مرق، هبقى اعمله في حلقه تاني لوحده عشان الحلقه دي كده طولت قوي. وممكن تاكلوها بالزبادي على الرز عادي زي الخلايجه بياكلوها بالزبادي.